ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. خليك معايا شوية وما تحكمش من أول دقيقة، لأن حلقة النهاردة مش عن هدف ولا عن ماتش ولا عن بطولة. حلقة النهاردة عن عقلية، عن طريقة تفكير، عن نموذج شاب لو ما كانش لاعب كورة كان نجح في أي مجال تاني. محمد صلاح اسم كل ما يجي يقلب جدل، ناس تحبه وناس تهاجمه وناس تدافع عنه وناس تنتقده. وده مش صدفة، لأننا مش بنتكلم عن لاعب عادي، احنا بنتكلم عن ظاهرة حقيقية. محمد صلاح من أول اللاعبين العرب اللي فهموا بدري إن النجاح مش تدريب وبس، وإن العضلات لوحدها ما تكملش مشوار. الراجل ده اشتغل على التحكم الذهني، ازاي يتعامل مع الضغط، ازاي ما يصدقش المدح، وازاي ما يتهزش بالهجوم. ودي معلومة ناس كتير ما تعرفهاش. صلاح بنفسه قال ان اصعب حاجة في الاعتراف مش الملعب، لكن اللي بره الملعب، الاعلام والجمهور والتوقعات. علشان كده تلاقيه يضيع ضربة جزاء ويرجع اقوى، يتهاجم وما يردش. في عالم الكرة الأرقام ما بتجاملش حد. الدوري الإنجليزي أقوى دوري في العالم، وأسقط نجوم كبار لاعبي لمعوا موسم ووقعوا، لكن محمد صلاح فضل ثابت. والثبات ده مش حظ، ده نظام أكل ونوم وتدريبات وعقلية وإدارة. وقت صلاح بيتعامل مع نفسه كمشروع طويل المدى، مش موسم وخلاص. وده الفرق بين لاعب نجم ولاعب كبير يعرف يحافظ على نفسه. محمد صلاح طلع من قرية، مش من بيت غني، مش من واسطة. اتقال عليه جسمك ضعيف ومش مناسب ومش هتكمل. سافر وفشل وتعلم ورجع أقوى. ودي أهم رسالة في قصتنا، إن النجاح مش خط مستقيم ومفيش طريق مفروش ورد، وكل مرحلة عدى بيها كانت بتقويه مش بتكسره. علشان كده أي كلمة على محمد صلاح تتحسب، لأن الناس شايفة فيه صورة منها، شايفة شاب تعب ووصل، شايفة نموذج نضيف في زمن القدوة فيه قليلة. بس في نفس الوقت لازم نعترف اننا ساعات بنحبه زيادة عن اللازم، نرفعه فوق طاقته، ولما يغلط غلطة بشرية نجلده. وده ظلم ليه وظلم للفكرة نفسها. قبل ما نختم لازم نقف عند جزء مهم جدا. محمد صلاح والمنتخب المصري العلاقة دي حساسة ومليانة مشاعر. صلاح مع المنتخب مش مجرد لاعب، ده أمل شعب فرحنا ووجعنا وجربنا من الحلم وخلانا نحلم أكتر. لكن الحقيقة اللي لازم تتقال بوضوح ومن غير تجميل، إن ولا بطولة في تاريخ الكرة كسبها لاعب لوحده. كل البطولات كسبتها منظومات، تنظيم وعدالة واختيارات صح. صلاح عمل اللي عليه، قاتل والتزم ولعب تحت ضغط مهول. لكن اختزال منتخب كامل في لاعب واحد ظلم ليه وظلم للمنتخب وظلم للاعب نفسه. الرسالة هنا مش ان كل واحد يبقى محمد صلاح، الرسالة ان كل واحد يبقى احسن نسخة من نفسه في مجاله، في شغله، في حلمه، من غير ما يستنى تصفيق ولا اعتراف بدري. لان النجاح الحقيقي دايما بيجي بعد صبر طويل وبعد محاولات كتيرة محدش شافها. بلد مليانة نماذج ناجحة ومدفونة، ناس عندها عقل وموهبة وشغل، بس محتاجة فرصة واحدة.
يتفتح باب بدل ما يكسرها. ولو احنا اتعلمنا نحتضن اولادنا بدل ما ندفنهم، هنشوف قصص نجاح اكبر بكتير من اللي بنشوفه دلوقتي. لو الحلقة دي لمستك أو فكرتك في نفسك أو في حد تعرفه، سيب تعليق واكتب اسم الشخص اللي شايف فيه موهبة واتظلم، ويمكن بكرة نحكي حكايته هنا. ولو شايف ان الكلام ده مهم، ما تبخلش انك تشارك، لان الكلمة احيانا بتفرق كتير من الف فرصة. أشوفكم على خير في حلقة جديدة من جسر الأمل. دايما بنحكي حكايات تشبهنا، وحلمنا واحد، إن البلد دي تشوف أولادها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناس ما تقولش العيلة والناس اللي بتتكلم على السوشيال ميديا وتسمع